انت اصلا مش واثق في نفسك، عايز الناس تثق فيك ازاي يعني؟ الدكتور شخصه رهاب اجتماعي Social Anxiety Disorder. فكرة انه ينزل الشارع او يتكلم مع حد غريب كانت بالنسبة له كابوس. كان فيه القصة اللي نور بيحبها جدا، قصة سلمى اللي ساكنة في الدور التاني. كل يوم الساعة 6 المغرب بالظبط سلمى كانت بتنزل تمشي بندق في الشارع. وجه النضارة المعظمة أكتر عشان يشوف بشكل أوضح، بس المرة دي الموضوع مختلف تماما. شاف ايدين عماد بتتحرك ناحية رقبتها، وشاف تعابير وشها بتتغير من الغضب للخوف وبعدين للفزع وبعدين سكون. نور حس بقلبه هيقف، الدم هرب من وشه. اللي شافه ده مش خناق، لأ، اللي شافه ده جريمة. عارف البنت اللي ساكنة قصادنا؟ نادية مرات عماد، اتوفت امبارح يا عيني. قابلته تحت كان لابس اسود وكان حزين قوي وبيعيط. جات لها أزمة قلبية. أنا شفتك وعارف إنك شفتني. رجع نور لأوضته زي اللي بيمشي وهو نايم. قعد على سريره وهو بيبص على الحيطة، وعقله بيعرض له ابتسامة عماد المرعبة مرة ورا مرة. بقى بيشوفها وهو مغمض عينه. الابتسامة دي كانت رسالة واضحة: أنا وإنت بس اللي عارفين السر ده، وكلمة واحدة منك هتكون نهايتك. الأيام اللي بعد كده اتحولت لجحيم صامت. نور بطل يخرج البلكونة تماما، بقى عايش في حالة ترقب مرعبة. أي صوت في بير السلم كان بيخليه يتنفض. كل ما جرس الباب يرن قلبه بيقع في رجليه، ويجري يبص من العين السحرية وهو بيدعي ما يشوفش وش الأستاذ عماد. وعماد كان بيستمتع باللعبة دي، كان بيعزف على وتر خوف نور باحترافية سادية. نور كان بيلمحه من شباك اوضته واقف تحت العمارة بالليل، مجرد خيال اسود بيبص لفوق ناحية شقته من غير ما يتحرك. مجرد وجوده واقف تحت العمارة كان تهديد كافي لنور. لكن في مرة والدة نور رجعت من السوق وقالت له: الأستاذ عماد جارنا ده راجل محترم قوي يا نور، قابلني تحت وساعدني في شيل الشنط لحد الأسانسير. نور حس إن في إيد تلج مسكت قلبه وعصرته عصر. عماد كان بيمسك خيوطه حواليه، بيدخل حياته بالبطيء ويوصل لأقرب الناس ليه. تهديد من تحت لتحت. اللحظة اللي غيرت كل حاجة جت في يوم 4 بعد حوالي أسبوعين من الواقعة دي. نور كان واقف ورا الشباك اوضته كعادته. شاف الأستاذ عماد نازل من عمارة لابس ومتشيك كالعادة وكأنه رايح مناسبة. بس في نفس اللحظة كانت سلمى البنت اللي نور معجب بيها كانت نازلة هي كمان تمشي بندق كلبها. عماد لما شافها راح ناحيتها بابتسامة ساحرة، ابتسامة مختلفة تماما عن اللي نور شافها، وبدأ يتكلم معاها ويلعب مع الكلب بتاعها. نور شافه وهو بيضحك وبيشاور لها على حاجة في الشارع، وشاف سلمى وهي بتضحك معاه ببراءة. في اللحظة دي نور محسش بالخوف، حس بغضب عمره ما حس بيه قبل كده. الوحش ده مش بس بيهدده هو، ده كمان بيحاول يلوث الحاجة الوحيدة النظيفة والبريئة في عالم نور. خيال سلمى اللي كان بيهرب ليه من الدنيا، المجرم بيحاول يوصل له هو كمان. فجأة نور حس انه ما ينفعش يفضل ساكت. الخوف على نفسه كان بيشله، لكن الخوف على حد تاني حركه. بس هيعمل ايه؟ لو راح البوليس محدش هيصدق. شهادة شاب عنده رهاب اجتماعي بيقول ان شاف جريمة في النظارة المعظمة، وكلمة عماد قصاد كلمته عماد اللي كل الجيران بيشهدوا بأخلاقه وحزنه على مراته. كان لازم يلاقي دليل مادي محدش يقدر ينكره.
عقله بدأ يشتغل لأول مرة من سنين. هو كان بيراقب عماد وعارف كل تفاصيله ومواعيده. عارف إن كل يوم 3 بالليل بيخرج في نفس الميعاد من 9 ل 11، غالبا عشان يقابل الست التانية اللي كان بيخون مراته معاها. دي فرصته الوحيدة، ساعتين لازم يدخل فيها شقة عماد ويدور على أي حاجة تثبت اللي شافه. وجه يوم التلات. نور كان بيترعش بس جواه تصميم غريب. استنى لحد ما شاف عربية عماد بتبعد عن الشارع. بص على أمه الحاجة زينب، لقاها بتتفرج على المسلسل ومنسجمة تماما. طلع من أوضته بالراحة وفتح درج قديم كان شايل فيه أدوات صغيرة كان أبوه بيستخدمها في التصليح. أخد منه كام حاجة كده يمكن تنفعه في فتح الباب. نزل على طراطيف صوابعه. كل خطوة في بير السلم كانت دقة قلب زيادة. وصل قدام باب شقة عماد. إحساس إنه واقف قدام عرين الأسد كان مرعب. طلع الأدوات والمفكات اللي معاه وبدأ يحاول يفتح الباب. إيده كانت بتترعش لدرجة إنه ما كانش عارف يمسك الحاجة كويس. غمض عينيه وافتكر صورة عماد وهو بيضحك مع سلمى. الغضب ده اداله دفعة، وبعد كذا محاولة سمع صوت تك خفيفة. الباب اتفتح. دخل وقفل الباب وراه. الشقة كانت ضلمة وكئيبة وكان فيها ريحة برفان جامدة. نور شغل كشاف موبايله وبدأ يدور زي المجنون في أوضة النوم، في الدولاب، تحت السرير. مفيش أي حاجة. الشقة كانت نظيفة بشكل مثير للشك، كأن كل أثر للجريمة اتمسح بتركيز. الوقت كان بيجري. نور بدأ يحس باليأس، بس فجأة وهو بيفتش في مكتبة صغيرة في الصالة لاحظ إن في كتاب مقلوب. فضوله خلاه يسحبه. الكتاب كان مجوف من جوه، وجواه لقى تليفون صغير، مش سمارت فون، من التليفونات القديمة اللي بتستخدم للمكالمات والرسائل بس. ده التليفون اللي كان بيكلم منه الست اللي بيخون مراته معاها. لقى سجل المكالمات فيه رقم 1 بس متكرر. رسالة مبعوثة كانت يوم الجريمة، مكتوب فيها: خلصت عليها غصب عني، قتلتها. نور حس بانتصار للحظة. مسك التليفون وحطه في جيبه، وهو بيلف عشان يخرج سمع صوت المفتاح في كالون الباب. قلبه وقف. عماد رجع. مفيش وقت يهرب خلاص. بص حواليه برعب وجير يستخبى ورا ستارة تقيلة جنب البلكونة. سمع صوت خطوات عماد وهو بيدخل ويقفل الباب. عماد ولع نور الصالة وراح ناحية التلاجة ياخد ازازة مية. شرب منها ببرود وبعدين مشي ناحية البلكونة. نور كان نفسه بيتقطع وهو شايفه من فتحة صغيرة في الستارة. شاف عماد وهو بيبص على مكان الكتاب وما بيلاقوش. تعابير وش عماد اتغيرت في ثانية. بص حواليه في الشقة بعيون زي الصقر. أنا عارف إنك هنا. بدأ يتحرك في الشقة بالراحة وهو بيدور. صوت عماد الهادي كان مرعب أكتر من أي صرخة. بدأ يتحرك في الشقة بالراحة وهو بيدور. عماد قرب من الستارة ونور ساعتها غمض عينيه. كان مستني النهاية. فجأة عماد شد الستارة مرة واحدة. عينيهم اتقابلت. للحظة الزمن وقف. رعب نور قصاد غضب عماد. أنا كنت عارف إنك هتيجي. الفضول بيقتل صاحبه يا نور. عماد هجم عليه ونور من كتر الرعب زقه بكل قوته ورجع لورا. خبط في ترابيزة صغيرة عليها فازة وقعت اتكسرت وعملت صوت عالي. استغل نور اللحظة دي وجري ناحية باب الشقة، بس عماد كان أسرع منه. مسكه من قميصه ورماه على الأرض. نور حس بألم رهيب في ظهره
وبص لقى عماد واقف فوقيه، عينيه بتطلع شرار. انا كنت هسيبك تعيش في خوفك، بس انت اللي اخترت يا نور. في اللحظة اللي عماد كان بيرفع فيها ايده عشان يضربه، الاتنين سمعوا صوت كلب بيهوهو بصوت عالي ومستمر جاي من تحت في الشارع. صوت كلب نور عارفه كويس، بندق. الصوت ده لفت انتباه عماد لثانية، ثانية واحدة بس كانت كافية. ساعتها نور بكل قوته مد ايده على حتة من الفازة المكسورة وخبط بيها رجل عماد. عماد صرخ من ألم ورجع لورا. نور استغل الفرصة دي وزحف بعيد عنه وراح ناحية شباك البلكونة ومسك أول كرسي قابله في سكته ورماه كسر بيه إزاز الشباك. صوت تكسير الإزاز كان عالي قوي بالليل. ساعتها انذار عربية تحت اشتغل من الخبطة. الأنوار في شبابيك العمارة بدأت تنور شباك ورا التاني، ولسه صوت بندق بيهوهو بجنون تحت. عماد بص على الشباك المكسور وبعدين بص على نور بنظرة كلها كره وهزيمة. لعبته انتهت. بعدها بشوية صوت سرينة البوليس كان بيقرب والباب بدأ يخبط بعنف. بعدها بأسابيع الحياة بدأت ترجع لطبيعتها، بس مش زي الأول. الأستاذ عماد اتقبض عليه، والتليفون اللي نور لقاه كان الدليل القاطع. نور بقى بطل في نظر جيرانه وفي نظر والدته اللي بصت له لأول مرة بفخر، لكن الأهم إنه بقى بطل في نظر نفسه. الرهاب الاجتماعي ما راحش في يوم وليلة، لكن جداره المنيع اتشقق. في يوم بعد العصر نور فتح باب البلكونة. الهوا كان نظيف والشمس دافية. بص على النضارة المعظمة بس ما بصش فيها، فضل باصص على الشارع بعينه. هو شاف سلمى نازلة ومعاها بندق. قلبه دق بسرعة كالعادة، بس المرة دي ما كانش خوف. لبس هدومه ونزل. لأول مرة من سنين نزل الشارع من غير هدف، من غير ما يكون مجبر. وهو خارج من باب العمارة لقاها في وشه. بندق جري عليه وهو بيهوهو بلطف. سلمى ساعتها ابتسمت وقالت شكله حبك. نور اتوتر ووشه احمر، بس قدر يرد بصوت يدوب مسموع: انا لازم اشكره. سلمى بصت له باستغراب فقال لها: لولا صوته يوميها ما كنتش هبقى واقف هنا دلوقتي. عين سلمى وسعت من ابتسامتها. ردت عليه وقالت له: انا اللي المفروض اشكرك. ما قالوش حاجة تاني، بس النظرة اللي بينهم كانت بداية قصة جديدة. قصة نور مش هيشوفها من خلال النضارة المعظمة، لكن هيعيشها بنفسه. رجع نور شقته ووقف في البلكونة مرة تانية. بص على مملكته القديمة وأدرك إنها ما بقتش سجنه، بقت مجرد مكان بيشوف منه جمال الدنيا قبل ما ينزل ويعيشها.